بالليل عباد الله ما باغيش ندخل، لانني انا تنقول الحقيقه. ما ساعد معاهم اخويا، ساعد معاهم. علاش تنعطي اتساع؟ علاش تنعطي اتساع؟ السوق ديال الوطن هذا، السوق ديال الوطن، ما ديالك، ما ديالك. نعرف واش ياكلوا الناس، نعرف واش ياكلوا الناس، نعرف واش ياكلوا الناس، نعرف واش ياكلوا الناس، نعرف واش ياكلوا الناس. السوق حنا هذا السوق كبرنا با من هذا السوق وبينا نموتوا في هذا السوق، واللي بان الحق باين الحق، واللي تيتكرفس على عباد الله نتكرفسوا عليه باسم القانون. هذا السوق صورت لك الحيط، ما بغيتيش تصوروا ياك؟ كون عندك المليح اجي صور لي انا حوتي، اجي صور لي انا حوتي، اجي صور لي حوتي. يا سيدي كرس عليا يلا. نوليو مع حياتكم. هذا السيد هذا هو ولا سيدي. وجاب جيله جيله. رولها ورولها رول يا سيدي هذا السيد هذا وكرسه. شهادة الكل. اقول يا اخويا جواد ما تمعش. السيد تسالو ديالي، تسالو عاد هذا كرفسنا ولد الناس وصلوا. كيتعامل مع الدراويش، اقسم لك بالله الا كيتعامل مع الناس هذا السيد هذا. تقول على هاد الناس قال لك تتسالك الفلوس ما اجي مجرد كلام فارغ. انا تعرف تيتسال عنده الشيكات، اللي ما عندوش يسكت. شحال من عام وانا خدام وهاد الاشارات وهاد الشيء ما عمرو هضر. تجيت انا ال marché، تجيت الى يوم ان جيت ال marché. اش تقول اخويا جواد على هادشي اللي السيد هذا؟ اييه. اقسم لك بالله على هذا السيد الله يعمر هذا. راه عرفتو انا جواد اش تقول على هادشي؟ حتى ليا ديالي، هادشي بغيت انا هي ديالي، انا ما بغيت ما ندير والو، ما يسير عليك. الثلج مع القانون اخويا. هادشي اللي كاين، الثلج مع القانون. السيد راه فاني مشي عنده. خويا عبد الله هاد السيد بغى يتجه معاك للقانون قال لك. دابا حنا تنتسناو البوليس، لان هذا شناق ومعروفين، تعرفوا الشناقه. شوف وهذا لا راه حنا الناس يعرفونا. الشناق انا، شناق انا، شناق اخويا، شناق انا اخويا، شناق اش انت شناق. انا نشوف وعاش الملك. و100 ريال، و100 ريال. انا بيا من نهار دخلنا و100 ريال بعتي 100 ريال، عمرك بعتي 100؟ حنا ما كنكذبوش على الناس. انا 100 ريال واليوم 100 ريال، 100 ريال، 100 ريال، 100 ريال. ما كنكذبوش على الناس. والله الا ب 100 باش. حنا ماشي بياض حنا. لا اخويا عبد الله دابا السردين شوف انت لا تقول 100 ريال المليح. والسردين داير 8000 ريال هنا 6000. حيت هذا شناق، هذا شناق انا تنجيبو من الميناء 3 درهم تنبيعو ب 100 ريال. هذا السيد هذا. وانت اخويا اش تقول على هذا الشيء اخويا جواد؟ ديالي انا ما وانت مع القانون. الله يسهل عليك. الله يسهل عليك. يا ربي يسهل عليك، يا ربي ديالك يسهل عليك، يا ربي. ديالك مع القانون اخويا عبد يا ربي يسهل عليك. وانت شوف واش كاين. جواد جواد جواد. عبد الله عبد الله اش اخويا تتقول على هاد الناس اللي تيقولوا؟ لا قول اش تتقول اخويا عبد الله. ها هو عبد الله يعني.